انت ما تخرجيش هذا خذوا بعض. بارك الله شديد وصحيح مو بقى رافض كثير ما تشبيك خلينا مخك بعد سي دان جو مش تربحوا هو شو تربحوا انتم هون انت مش تربح ما عندي مرير نحن برشا انت مش تربح انتم مش تكملونا مش تكملونا زوز ما عندكم يكفي يا بنتي ما زوز ما عندكم وين نلعب بالصار سوري ولا عرب؟ أودي ما خلصها مش هو خلص أبار الخمسينات ليه خمسينات؟ مش ناقص بحويش بسين مش ناقص بحويش مش ناقص بحويش بسين خرجنا من الجيبون تأخذ معاك ناقص بحويش Donc moi je m'appelle Katarina, je travaille pour un ONG slovaque qui s'appelle PDCS, Partenaires pour le changement démocratique ici. Et nous sommes en train de réaliser ce projet-là avec notre partenaire tunisien, Association de femmes et citoyenneté. Ok. Cette activité, c'est une partie d'un projet que nous avons réalisé avec l'Association tunisienne depuis, après la Révolution. En fait, on a commencé avec l'activité de formation et des actions de jeunes leaders en mois de mars, avec la première séance. Mais avant cette séance, on a même organisé des réunions avec les participants pour savoir leurs besoins. We had the pleasure to meet some of you 3 months ago. As I can see, there are 5 new faces that I haven't met. وتوا قاعدة تشوف في 5 عباد ما تعرفهمش ما عرفتهمش قبل. And Dushan, he didn't have the pleasure to meet you. ومسيو دوشان ما عرفتهمش الكل بطبيعته خاطر ما كانش معنا في السيسيون اللي قبل. So please, when you catch the ball, try to catch the ball. إذا كان اللي يشد الكرة يعرف بروحه. Tell us your name, what association or what organization you represent, and just one sentence about you, who you are. أساميكم الأسوسياسيون ولا المنظمة اللي تنتميوا لها وفي جملة واحدة تعرفوا برواحكم هكاها. Okay, let's try to decide. Hello, my name is Ziad and I represent إسام من جندوب جمعية مواد. حسام البيبي بعد نظام وطن واحد عيالي جمعية عن التشكيل وهاي. Well, my name is Tania Tsarova. I'm a trainer and a project manager from Slovakia from the organization PDCS. I'm here with my colleague Dusan Andrushek, who, as a trainers, who are delivering the training to a group of young people, future leaders of political parties and NGOs on the topic of conflict management and leadership. The majority of the time will be divided in small groups and we will be doing practical exercises and games. So every time we will be doing a lot of funny games, but the games are not the goal itself. The most important is to find the links to real life. وبعديك باش يحاول بعد الجو هذايا باش يحاول يربط اللي تعطينا بيه مع حياتهم اليومية، معناتها إذا كان فما زي أحزاب سياسية بيناتهم خلافات. نعملوا دورة؟ ايش بيكم بس سخانة بيكم ولا تاخذوش هدية؟ باهي
هاي عصام معناتها خاطر نفس كيما البلان مثلا تاع السيزون اللي فاتت معناتها كيما نحن ما كنتش ننتظر حاجه مختلفه اللي انتظرته لقيته معناها سي نورمال هذا ما مش معناتها اللي موجود هذاك سي نورمال واضح لي كاركتيرستيك نتاع الليدرشيب وآلية حل لي كونفليكت خاصيات القيادي آليات حل النزاعات أكثر التيم تاع الليدرشيب اللي هو خصال القيادي. اوكي بون البروغرام كامل فما مشكله نحن نحكوا على النزاعات فما دي بارتي بوليتيك مازالت معناها ما خلطوش بالي نحن معناها شويه دونك نحن اذا كان مش نعرفوها معناها تنجم تبوز دي بروبليم ما فهمتكش شكون يعرف شكون ما يعرفش. بون نحن باش نعملوا فورماسيون نحن تلاميذ تونس انا مفرح ما مازلتش باش شكون اخر كيف معناها اذا كان نحن باش تعملوا باش نتواصل مع الغير دونك يعني لا مشكله ما حتى مشكله. هو لو بلوز امبورطون اللي هنا اللي موجود هنا توا يتيروا فيه ماكسيموم من الفورماسيون وطريقه تعاملك انت بعد الفورماسيون هذه مع الاحزاب الاخرى ولا مع لي ليدر في الاحزاب الاخرين هي اللي فيها لا ديفيرونس حتى ولو هو ماهوش موجود. نعرفوا النهار الاولاني ديما سي ان بو ديفيسيل فما عباد ما تعرفش بعضها يلزم تعطي شويه وقت باش الناس تعرف بعضها تخرج شويه على بعضها دون لو سونس وين يخدموا سون باريير اي تو. جو كخوا كو نوز افون ديباسي الكاب هذايا اليوم j'espère bien que Rodouin ou les 2 jours, les 3 jours qui vont venir, باش يكونوا خير إن شاء الله. دونك توا حسينا ديجا من الفورماسيون الاولى العباد ما كانتش فاهمه بعضها برشا فما ديجا شويه تونسيون معناها كل واحد بالطبيعه والتيار اللي هو فيه وكل شيء اما بعد معناها لي زوتي اللي ياخذوهم عباد عرفت بعضها اكثر دونك لي بريجوجي ما عادش فما معناتها بريجوجي تعدينا المرحله الاخرى اللي هي معناتها كيفاش نبنوا مشاريع ونعملوا معناتها دي بلان داكسيون مع بعضنا كيفاش نجموا معناتها نحسنوا من السيتواسيون توا. الهدف الرئيسي من المشروع هو تشريك المواطن في عقد الدومين في شنو يتمثل المشروع؟ أول حاجة تهيئة وتنظيف المدينة العتيقة، اعتماد لون واحد في اتجاه وجهات المنازل، وتزيين الأنف بمحابس مبتكرة. بالنسبة للبروجي نتاعنا الباهي فيه إنه تم تخطيطه من قبل الإعلام، دونك إذاعة كانت موجودة في الورشة أول ورشة قمنا بها. إذاعة الكاف الشروق تعرفوا وفما دارجة باش تكون موجودة في افتتاح الحديقة باش نعملوا انتشار للبروجي بتاعنا. دونك عملنا اون كونفيرونس بحضور ان ريبريزونتون دو l'AFC وكانت اون كونفيرونس باهية برشا. خرجنا منها بالكونفيرونس من البداية خرجنا كيلكو ايدي اقترحوها لي فام. قلنا باش نكملوا لا ديسكوسيون بوبليك اللي هي باش تكون في اوت ان شاء الله باش نشوفوا فيها دي بارتنير. اون فا rassembler des partenaires et des femmes cibles باش يكون الحزب هو un facilitateur entre les deux parties. So we need to broaden the solutions because these guys are used to think only that one will win and one will lose.
لازمنا نتعمقوا اكثر في الحكايه على خاطر كل واحد فيهم يخمم اللي واحد لازم يربح وواحد لازم يخسر. And it's not true. There are also other solutions, and other solutions sometimes are called win-wins. And very often we are forgetting about the possibilities of win-win solution because we are very much used to win-lose thinking. How do you say in Arabic why? لماذا؟ لماذا? Most important question. لماذا? And when we ask لماذا, we receive the good answer. ديما وقت نسألوا السؤال هذا لماذا ديما ناخذوا الريبونس باش تعاوننا بعض. فما شكون جا حكى معايا وهما في حد ذاتهم حكى معك بالكلام؟ لا معناتها جا وقف بحذايا وعمل لي هكا وهكا ابارامون هو حاجته برقم معين في كفه مانيش فاهم شنو هي معناتها يتعاملوا بالتصاور كيف ما نشوفوا نحن الانسان الحجري كيفاش يصور على خيوط اي طب يدوم علينا المحبه تو نحن في اليوم الثالث الحمد لله معناتها جو سي انتيغري في صح في الجروب والناس الكل تحكي مع بعضها الجو ياسر محلاه تعلمت برشا حاجات ما كنتش نعرفها من الفورماسيون اصلا انا كنت غلط في حساباتي معناتها اصلا كنت نتصرف دون فاسون تو كي قريت شويه وتعلمت شويه ورجعت روحي اقتنعت اللي فما حاجات فيا لازم نبدلهم ديجا باش نوصل نقنع العباد مثلا انا ديما اصحابي يقولوا لي راه صوتك حما راهو عالي لازم تحكي بشويه باش نفهموك راهو حتى لو كي تعلي صوتك راهو سافا ريان شونجي بالعكس ما عبد ما يسمعكش تعلي عليه صوتك الحاجه دي تعلمتها وليت ديما نحكي بالسياسه ما كنتش نسمع غيري وكنت ديما نحب نتكلم ونهوس صحيح فماش ماي انعداد تام الفارماكولوجيه نتاعك تاع المشاريع التنمويه الجروب 3 و 4 هي تعرف اللي انتم ديجا تعطيتوا بيه الاكزرسيس هذا قبل. Did you have the same results in the first game when you first played it? Not really? Okay. It's very difficult to spot the little detail in the instruction, right? But still you can see that all of you were satisfied with the negotiation. لكن وصلنا في الآخر اللي العباد الكل كانوا مقتنعين بالحال اللي وصلوا له بعد النقاش. Because there are various ways how the negotiation can go. And there are different results that you can reach with this. اللي معناتها معانا في الفورماسيون هذه لازمهم يحضروا معناها دي بلان داكسيون هما معناتها هما اللي يختاروا لي بلان داكسيون هما بالطبيعه معناتها مع دي فورماتور ومع دي زونكادرور معناتها يعاونوهم في الديمارش معناتها نتاع البروجي وكل شيء باش ينجموا يعملوا البروجي كوم يلفو معناتها تكون اكزيكوسيون بارفيت دونك هذا المزيل في البروجي بالنسبه للي بارتيسيبون هذا. Après chaque activité, on essaye d'évaluer et de savoir qu'est-ce qu'on a fait
pas exact. Bon, qu'est-ce qu'on a fait et quel genre d'impact il y avait sur le résultat et si ce résultat on voulait bien attendre ou ce sont d'autres choses qu'on a attendre de faire et sinon pourquoi on n'a pas réussi de faire. Most of them did before a session where the topic was the leadership. So it's not, most of them it's not their first time to attend trainings speaking about leadership. So that's why, as Katerina said, they feel themselves more comfortable during the trainings about the leadership and less comfortable during the conflict management. So. Was there anything surprising for you? This. À la base, on était manifeste pour le développement et la démocratie, section Béja, qui a été fondée par les mêmes fondateurs de Sturm. Ensuite, on a fondé Manifeste pour le développement et la citoyenneté, qui est complètement indépendant. Bon, nous, on se situe comme une association qui lutte pour le droit de l'homme, mais pour une société moderniste, avant-gardiste, où il y a plus de justice sociale, où il y a plus de justice entre les régions, entre les hommes et les femmes. Donc, c'est même Khawla qui est arrivée comme étudiante chez vous Ah non, Khawla n'était pas étudiante. C'est une jeune fille qui a beaucoup de caractère, qui a des bonnes idées, une femme réellement émancipée, avec une tendance de prise de décision, d'opinion, ouverte au débat, mais elle ne se laisse pas faire, si elle n'est pas convaincue, elle n'est pas convaincue. Et c'est le genre de profil qu'on cherche. احنا اليوم الجمعة 24 أكتوبر في المدرسة الإعدادية بيجا المستقبل. باش نعلنوا على افتتاح نادي قار للبيئة فيه ورشات تحسيسية. أما المرة هذه مش نقتصروا على الحديقة البيئية، نحبوا ندخلوا الفكرة لديالنا، معناتها مش نحاولوا كل شيء المواد الزينة ديبورت ستيلو. بالنسبة للدور متاعي أنا منسقة بين جمعية ميثاق للتنمية والمواطنة والإدارة في بيجا المستقبل. دونك نقوم بتحضير الأنشطة، الإشراف عليها، توسكي لوجيستيك نقوم به. أولاً في إطار اتفاقية الشراكة النظمة بين مدرستنا الإعدادية بيجا المستقبل وجمعية ميثاق للتنمية والمواطنة ببيجا. بالنسبة لي 3 سنين تويكا في العمل الجمعياتي، بين خولة اللي كانت في 2011 وخولة في 2014 برشا حاجات تبدلوا على الصعيد الشخصي، يعني فرق كبير. وقت اللي نشوف روحي قبل أنا بدي تبدلت، خذيت دي تروك اللي استعملتهم مع ليكيب معايا نتاعي، خاطر فانت كنت ما نجمش نخدم كل شيء وحدي، لازمني كيب كبيرة معايا. وكانت هذيك أكثر حاجة تعلمتها، إنه أنا تويكا نخدم من بعيد، خلي ليكيب هي اللي تخدم وأنا جست نسق بيناتهم.
المشروع هو الانقطاع المبكر عن الدراسة للتلامذة. معناتها نحاولوا التلامذة اللي من الابتدائي معناتها في الابتدائي اللي باش يقصوا معناتها على القراية معناتها باش يبطلوا القراية كيما نحن العام الجاي ماهمش ناويين باش يرجعوا يقروا. نحاولوا باش نأثروها ونشوفوا الأسباب نتاعهم معناتها شنو الأسباب اللي خلتهم ينقطعوا على الدراسة هذيك. J'ai compris que bon, malheureusement tu n'es pas soutenu par ton association. Mais est-ce que tu as toujours pensé de continuer ou نلقى سورس صغير مثلا نلقى حاجه صغيره تخليني نندمج في المجتمع المدني هذا ديريكت نمشي لطول معناتها نمشي من غير ما. اما الليدر وقت يسيبين وقته معناها يشد صغير في البروجي نتاعو ويدافع على البروجي نتاعو ويحاول انه يحقق البروجي نتاعو. واحنا حاجه ديما نقولها لك احنا كان نجموا نعاونوه معناها في اي وقت تكلمنا. Donc je suis pas tellement on peut dire déçu que si certains gens ils ont pas réussi de continuer jusqu'à le but ou ils ont pas les actions, mais quand même ça les influençait. On sait pas jamais comment et comment ils peuvent développer sur cette idée-là au futur. اليوم جمعة 17 أكتوبر 2014 في الكيف وتحديدا في المعهد المدرسة الإعدادية ببرج الغيفة. جينا باش نعملوا حصة تحسيسية خاصة بالصحة الجنسية اللي عملوا لنا فورماسيون باش نعملوا احنا نشاطات كيف هكا. بوبليك سيبل لاج نتاعو انتر 13 و 15 و 16 يعني 7 و 9. علاش نعطي النبيه مرزوني صباحكم حنشوف نبيه تحب نسكر البيت؟ تحطها في الكوب هذه يعني نشاط هذه اللي نخدموا فيها اليوم نخدموا فيه اون بارتناريا كيفاش نقول بارتناريا بالعربي بالشراكه مع جمعيه اخرى سلوفاكيه في شخص الممثله هذه بتاع الجمعيه السلوفاكيه سلوفاك ايد كاتارينا. مين كاتارينا؟ هاي بالتالي عندنا مدام راديا اللي هي باش تنشر الحمله التحسيسيه. مدام حنان شيري تعرفوها قرأت في كوليج واللي هي في النشاط هذا واللي هي حضرت كل شيء للنشاط هذا وشدت الصحيح خاطر انتوما تلامذتها حابه تجي تخدم بحذاكم انتوما. ثم مدام سهام برهومي اللي هي زاده عضوه في المكتب نتاع جمعيه المراه والمواطنه. وعندنا الاولاد اللي تشوفوا فيهم من برا ايوب هاشم ومحمد هما زاده ناشطين في الجمعيه نتاعنا. دونك لهنا نحن اليوم نخدموا شو حمله تحسيسيه حول الصحه الجنسيه. قبل ما ندخل في المواضيع هذه كلها نعرفوا لي سي ان سوجي ان بو ديليكا حاجه ديليكاتو شويه. علاش؟ على خاطر نحن حسب عاداتنا وحسب تقاليدنا هذه امور ما نجدوهاش في العائله نتاعنا وما نجدوهاش مع اصحابنا وما نجدوهاش اما لازم هي حاجات مهمه يلزمها تدخل في الثقافه نتاعنا ويلزمها تدخل في التكوين نتاعنا ويلزمنا نسمعوا الكلمات هذه. تعرفوا اللي فما طب تاع التوليد رجال هكا ولا لا دي جينيكولوج يولدوا نساء. دونك نحن ماذا بينا توا ما نحشموش من بعضنا هذه حوايج طبيعيه نقراها في العلوم. فما الامراض انواع واشكال ساعه. خدمة مدام راديا عجبتني وباهية برشا طيارة برشا حسب ما تخيلتها في مخي صارت. نحن نقروا متعلمين ودي سيانتيفيك وفما شكون باش يخرج منكم طبيب وفما شكون باش يخرج منكم فريمن. الفريمن يجوا يقروا عندي هنا هذوما الواقع الذكري. ها انا صحيح هلا سا سي لو بريزيرفاتيف الواقع الذكري يعني هذا يلبسوا الراجل
وقت اللي يلبسوا الراجل، وقت اللي ما يعديش الافرازات، ما يعديش الامراض للمراه. مفهومه؟ هذه راح حياتكم وصحتكم مربوطه بهذا، وهذا باش نحكوا عليه توا كيفاش كيفاش نقولوا على الحداده باش يساعدنا باش المراه ما تحبلش. كما كنت نتوقع على خاطر هو سوجي تابو حتى الكبار خاصة هما صغار وفي الأرياف، دونك سي نورمال باش يحشموا من بعضهم باش يضحكوا في المدينة عندهم فكرة يتفرجوا في التلفزة عندهم انترنت. في الأرياف هاك تشوفهم الوسيلة الوحيدة هي الحملات التحسيسية، الدوام ينقبر الخيم كما يقولوا، ديما نعملوا حملات ديما نحكوا ديما نتصور هذاك هو الحل حسب رأيي. Peut-être si on regarde sur le programme, sur les chiffres des indicateurs que nous avons indiqués dans le projet, ce n'est pas peut-être à 100% satisfaction, mais quand même on a réussi de toucher par nos formations ou par le projet 23 jeunes personnes et on ne sait jamais dans quelle situation il peut se retrouver. Peut-être il peut changer parti politique, être le businessman, ou il peut même sortir de la société civile et devenir un homme ou une femme politique, avec tout ce bagage de la société civile, on ne sait jamais. Ou peut-être qu'il veut utiliser même le petit utile, même une idée, ou même peut-être cette semblance-là d'être dans le même milieu avec des personnes qui ne sont pas de même opinion, par exemple, dans le futur profession. On ne peut jamais savoir maintenant comment on peut l'influencer des jeunes, peut-être, qui peuvent devenir leaders, ou peut-être pas, mais qui peut faire quelque chose de bien pour ce pays ou pour les citoyens ou pour l'humanité, comme ça. Et ça nous donne l'espoir.